انت تعرف ان الجن زارني مرتين في الشقة دي وعمل قدامي اكتر موقفين مرعبين حصلوا في حياتي. مبدئيا كده اقسم لك بالله اللي هتسمعه في الفيديو ده حصل بجد، ولكن ليك الحق كل الحق يا صديقي تصدق او ما تصدقش، ولكن يعني لو هنختلف مع بعض نختلف باحترام. وقبل ما نبدأ سؤال الفيديو، هل لو رجع بيك الزمن وهتبدأ طريقك من اول وجديد هل هتمشي كله زي ما هو ولا هتغير فيه حاجات كتير؟ اكتب لي وخلينا نتناقش مع بعض واحنا بنتفرج على الفيديو. وبسم الله فلنبدأ. انا اولا عبد العزيز المعروف باسم ملك الليل، ده يعني لو انت اول مرة تشوفني وتسمعني، وانا بقدم قصص رعب حقيقية ومؤلفة، ولكن المرة دي انا هحكي لك قصتي انا من المكان المرعب ده، شقة التصوير المرعبة. أنا أولا بصور دايما زي دلوقتي الساعة 9 أو 10 بالليل، وده يعني علشان يكون وش الشارع هادي والوش بتاع الجيران. وخليني أقول لك كمان موقع الأوضة بتاعتي في الشقة. أنا يا سيدي بصور في الأوضة اللي جوه خالص، الأوضة يعني اللي بعيد عن الشارع، وده علشان أبقى بعيد قدر المستطاع عن الوش. ولكن في الأوضة دي عيب واحد بس، وهو إنها جنب الحمام على طول. بيفصل بيني وبينه بس جدار الأوضة، يعني الباب لازق في الباب. وطبعا أنا بصور وأنا لوحدي في الشقة. المهم في ليلة من الليالي وأنا بصور فيديو ليكو حصل شيء مرعب، وكان أول مرة تحصل لي حاجة زي ديت من فترة طويلة. أيوة، للي ما يعرفش أنا ليا سوابق كتير مع الجن بس وانا عيل صغير. المهم خلينا في دلوقتي. انا باب الاوضه اللي بصور فيها ببقى قافله، والباب ده اصلا بيكون فيه في نصه كده بالطول ازاز شفاف واخد كده شكل مستطيل، وبيبقى دايما رامي النور اللي في الصاله عليا، او يعني باين منور. المهم في الليله دي وانا بصور، وتحديدا القصه كانت عن القرين، فجاه عيني تيجي على الازاز ده واتفاجئ بيه انه مضلم خالص. فكل اللي جه في بالي وقتها ان لمبه الصاله اتحرقت، فقمت وفتحت الباب وبصيت، اتصدم لان اللمبه كانت منوره عادي. ووقتها وبشكل مفاجئ وانا واقف بدات احس ببروده غريبه بتمشي في جسمي، مش عارف سببها ايه. مع العلم الكلام اللي بقولك عليه ده لسه اليومين اللي فاتوا، يومين موجة الحر، يعني بالبلدي كده الجو كان ولعة. يا اقسم لك بالله حاسس ان في حاجة دلوقتي، ربنا يستر. المهم بدأت احس ان في حاجة غريبة بتحصل، فدخلت بسرعة الأوضة وقفلت عليا الباب. وده كان اغبى قرار، لان وقتها اضطريت اعيش الرعب لاخره. انا فجأة لقيت الازاز اللي بقولك عليه بيسود تاني، ولكن المرة دي انا شايفه من الاول ظلام بيطلع من تحت لحد فوق بيسد الازاز. انا وقتها كنت قاعد مرعوب، ولكن اللي زاد الرعب عليا اكتر هو هد الضوء اللي بصور بيه. فجأة بدأ يرعش لوحده وكأنه هيدفع عليا وانا في اللحظة دي. فوقتها جسمي اتجمد من الرعب، وبسرعة مسكت التليفون وبدأت أدور على صورة البقرة وشغلتها. فعلا وقتها النور بتاع الهيد بدأ يثبت، والشيء الأسود اللي كان سادد الضوء ده بدأ يتحرك في جنب ناحية الحمام. فضل يتحرك بالراحة لحد ما اختفى. فوقتها خدت بعضي ونزلت جري من الشقة وانا مرعوب، وقعدت اكتر من اسبوع قلقان وخايف اجي الشقة هنا، وكنت خايف اصور لكم فيديوهات تاني. اعتقد يعني بصراحة كان حقي. المهم ندخل على الموقف التاني، والموقف ده برضو حصل من فترة قريبة قوي، في يوم طبيعي جدا زي كل الايام بتبدأ قصة الموقف التاني. كان اليوم طبيعي جدا زي كل الايام، ولكن يوميها حصل حاجة واحدة بس مختلفة، وهي ان اختي جات لنا البيت اليوم ده زيارة مفاجأة تيجي طبعا وتنور الغالية. ولكن انا يوميها كنت مجهز قصة وبكتبها، فوجود اختي وعيالها حبايبي في البيت ما كانش مخليني اركز في الكتابة. فخدت بعضي وقررت ان اجي على الشقة هنا واكمل شغل، ولما اخلص كتابة ابقى اصور القصة بالمرة. وبالفعل عملت كده وجيت على هنا وقعدت اكتب وانا مش حاطط في دماغي اي حاجة. ولكن
ما تعديش دقيقتين ويحصل حاجة غريبة. وانا قاعد بكتب فجأة سمعت صوت ورايا، حاجة خبطت ناحية الأقنعة اللي ورايا بشكل مفاجئ. فلأني لوحدي والموضوع كان مريب بصيت بسرعة، كنت مفكر إن قناع وقع ولا حاجة، ولكن كل حاجة كانت في مكانها. طيب إيه اللي خبط ده؟ بصيت كتير ولكن ما لقيتش حاجة ممكن تكون وقعت. فرجعت تاني ديرت وشي وبدأت أكتب وأنا متوتر وقلبي مش مطمن. ولكن تعدي دقيقة دقيقتين وكل حاجة عادية، ولكن فجأة ألمح بعيني ورايا ناحية الأقنعة دي شيء مرعب، حاجة خلتني أتجمد في مكاني ونفسي مرضاش يطلع من كتر الخوف. أنا لقيت ورايا خيال اسود واقف، انا ما بصيتش عليه بشكل كامل بس انا لمحه بطرف عيني. فبسرعه سميت الله وقلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في ساعتها الخيال ده ما بقاش موجود، ولكن اللي حسيت بيه كان مرعب. في اللحظة اللي كان بيختفي فيها حسيت بإيد مسكاني من شعري وبتشده جامد، لدرجة إني بدأت أرجع لورا وشعر مني يقع عليا. الكلام اللي بحكي لك عليه ده حصل في جزء من الثانية، ففضلت أقول بسم الله بسم الله لحد ما الإيد دي سابتني. فللمرة التانية نزلت جري من الشقة على بيتي وكان باين عليا. وخلاص أهلي بقوا عارفين لما بيكون حصل معايا حاجة مرعبة بيبان على وشي، ولكنهم فقدوا فيا الأمل، لأنهم كل مرة أروح أصور بالليل يقولوا لي خليك الصبح. بس أنا ما برضاش زي ما قلت لكم علشان وش الشارع. الصبح الموضوع بيكون زيادة جدا عن بالليل، وهي الحمد لله يعني بتعدي على خير. عايز أقول لك على حاجة، أنا مصور الفيديو ده على مرتين، لأني بعد ما خلصت القصة امبارح ولسه هقول القصة التانية حصل معايا موقف مرعب بشكل مفاجئ. أنا حاطط جنبي هنا لوح سفنج على الشباك ومثبته بخشب علشان يمنع عني وش المسقط، وكمان مميله لجوه على الشباك، يعني نسبة إن هو يقع عليا 0%. ومن تاريخ وجودي في الشقة دي بقالي أكتر من سنة وهو على الوضع ده. ولكن فجأة امبارح بعد ما خلصت القصة الأولى فاجئني بالرعب، لأني لقيته مرة واحدة بيترمي عليا، أو خلينا نقول بشكل مبسط وقع عليا، يعني جه من على الحيطة عليا. انت متخيل سنة كاملة ما بيتحركش من مكانه وثابت، وامبارح بس وانا بحكي القصة دي عمل كده؟ رغم اني بقول لك ده مستحيل يحصل لانه مسنود على الحيطة بخشب، وكمان انا بصور كل 3 ايام مثلا، يعني كل 72 ساعة بصور ساعتين. فلو هيقع تيجي الصدفة انه يقع في الوقت ده، اعتقد يعني وبحسبة العقل مستحيل. علشان كده وقفت تصوير ساعتها وربنا يعديها على خير واروح. هيظهر لك فيديو هنا او هنا دلوقتي اتفرج عليه، وقبل ما تمشي اوعى تنسى اللايك. سلام.